وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون فطائر المحمرة السورية، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة رح تحبوها. تابعوا معي الوصفة وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للعجينة، رح نحتاج كاسة من الحليب السائل، ورح نحتاج كمان هون كاسة من المي. عندي المي والحليب لازم يكونوا دافيين. رح نحتاج معلقتين كبار من لبن الزبادي، لبن الزبادي عند هون لازم يكون بدرجة حرارة المطبخ، معلقتين كبار من السكر، ورح أنزل كمان هون معلقتين كبار ممسوحات من الخميرة. آخر إشي هون رح أنزل نص كاسة من الزيت النباتي، بحركهم كثير منيح. طبعا هون رح أغطي الصحن ورح أترك الخميرة عندي تفور من 5 دقائق ل10 دقائق. بأيام الصيف الخميرة ما بتاخد معكم وقت، بتفور بسرعة. الخميرة عندي هيك صارت جاهزة. هلا هون رح ننزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 5 كاسات ونص من طحين البيت. طبعا انتوا بتحطوا في البداية 5 كاسات، النص الكاس بتحطوه شوي شوي حسب نوع الطحين اللي انتوا عم تستخدموه. رح نحتاج كمان هون بالوصفة معلقة صغيرة من الملح ومعلقتين كبار من حليب البودرة. حليب البودرة هون اختياري، بس هو يعتبر كمحسن عجين، مش متوفر عندكم ممكن تستغنوا عنه. طبعا هون بنستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. أهم شغلة عنه هون في العجينة ما تشدوها كتير في الطحين، لازم يكون عندنا القوام شوي طري. طبعا هون دهنت ايدي بشوي من الزيت ودهنت الصحن كمان بشوي من الزيت، غطيتها وراح اتركها ترتاح تقريبا مدة ساعة. بهاي الفترة هون رح أحضر للمحمرة. رح نحتاج نص كاس من زيت الزيتون، رح نحتاج كمان هون 3 حبات حجم وسط من البصل. طبعا عندي هون البصل لازم يكون مفروم ناعم. بقلبهم. أول ما أشوف عندي هون البصل شوي تدبر رح أنزل البهارات. رح نحتاج معلقة كبيرة من الكمون، طبعا هون أنا حطيت معلقتين صغار، معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة. رح نحتاج كمان هون معلقتين صغار من البابريكا. طبعا البابريكا اللي استخدمتها هون هي حارة. رح أحط هون رشة من الفلفل الأسود وشوي من الملح. لازم تتحكموا شوي في الملح لأنه عنا دبس الفليفلة رح يكون مالح، فحطوا كمية بسيطة. طبعا ما شاء الله ريحة الكمون، الكمون هو مكون أساسي بالوصفة. رح نحتاج هون 3 ملاعق صغار من معجون الطماطم، ورح أنزل هون 4 حبات من البندورة. طبعا قشرتهم ضربتهم على الخلاط حتى صاروا معي ناعمين. رح أتركهم يتسبكوا مدة 3 دقائق على نار واطية. وبعدين هون رح أنزل دبس الفليفلة، رح نحتاج 3 ملاعق كبار. الأفضل دبس الفليفلة تنزلوه آخر إشي حتى ما يتغير معكم لون المحمرة، يظل لونها حلو فاتح. قبل ما أطفي الغاز هون رح أحط معلقة كبيرة من حبة البركة. حبة البركة كمان الأفضل تحطوها آخر إشي حتى تظل فيها القرش الناعمة. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أنزلها بالصحن وأتركها تبرد. لازم تكون معكم باردة لما تيجوا تستخدموها. هيك عندي طبعا العجينة بعد ما تركتها ترتاح مدة ساعة. طبعا هاي العجينة زي ما حكيت لكم ممكن تستخدموها لأي نوع من المناقيش، ممكن تحشوها مناقيش الزعتر أو الجبنة حسب اللي بدكم إياه. طبعا هون رجعت عجنتها طلعت الهواء منها، وهلا هون راح أقطعها. بالنسبة للتقطيع طبعا قطعتها هون تقريبا 22 كرة، ممكن تقطعوها حد 25 كرة حسب الحجم اللي انتو بدكم إياه. بعد ما قطعتهم غطيتهم تركتهم يرتاحوا تقريبا مدة 10 دقائق وبلشت أشتغل فيهم. بعد كل مرحلة تقطيع لازم تريحوا العجينة، بتاخذوا نتيجة أحسن. طريقة التشكيل هون كتير بسيطة. بناخد قطعة العجين بنفردها. طبعا حاولوا انه ما تفردوها كتير، يكون معكم الخمر وسط. بعديها رح أبلش أشكل فيها بهاي الطريقة. طبعا الأطراف لازم تشدوا عليها كثير منيح حتى إنها ما تفرد معكم أثناء الخبز. طبعا هون أنا كنت أشكل وأحطهم على طول على الصينية. طبعا الصينية عندي هون مفروشة ورق زبدة. الأفضل تكون عندكم مفروشة ورق زبدة، مش متوفر بتدهنوا الصينية بكمية بسيطة من الزيت. راح أحط هون كمية منيحة من المحمرة. طبعا كونوا كريمين بالحشوة. هون راح أوزعها على كل القطعة. لاحظوا القوام عندي لازم القوام عندكم يكون شوي رطب، يعني ما يكون معكم ناشف، لأنه رح نرجع ندخلها الفرن حتى إنها ما تنشف معكم زيادة. هون أنا حطيت جبنة القشقوان وحطيت معها شوي من جبنة الموزاريلا. الجبنة هون اختياري بترجع لكم، ممكن انكم ما تستخدموها. طبعا هون دهنت الأطراف بخلطة التلميع اللي هي صفار بيضة مع 1/4 معلقة صغيرة من البابريكا، 1/4 معلقة صغيرة من الخل الأبيض، ومعلقة صغيرة من الحليب السائل. خلطتهم ودهنت الأطراف. الفرن عندي راح يكون على درجة حرارة 200 الرف الوسط.
طبعا هون أنا ما شغلت الشواية، الخبز كان كلياته من تحت. أول ما طلعته من الفرن على طول لفيتهم بقطعة قماش وبعديها قدمتهم. ما شاء الله الطعم والنكهة. طبعا المحمرة الخاصة للفطائر هي بتختلف عن المحمرة اللي احنا بنستخدمها كمقبلات. المقبلات بنحط فيها جوز عين الجمل، بنحط فيها الخبز المطحون. طبعا إن شاء الله رح أعمل لكم إياها بفيديو خاص. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية.